بيتميز التحكيم المصري بالقدرة المتواصلة على الإبداع والابتكار والافتكاس بلا كلل أو ملل، ومؤخرا دخل مجال اختراع القوانين اللي بننفرد بيها عن أي بلد بتلعب كرة على ظهر الكوكب. نجاح الاختراعات والافتكاسات التحكيمية المصرية بيعتمد بشكل أساسي على قوة التطبيل الإعلامي للاختراع ومين طرفين المباراة ومين الافتكاسة هتلطه أكتر. وكل مرة أنا وكتير غيري بنفتكر إن النيلة اللي بنشوفها دي هتكون آخر الأحزان ومش ممكن يكون في أكتر من كده، لكن التحكيم المصري بيثبت كل مرة سذاجة العبد لله وكل المتفائلين أمثالي وسماجة أصحاب الطبلة والطار في إعلامنا الرياضي الموجه. فبعد فضيحة الحكم شريف حسن في مباراة الإسماعيلي والنصر للتعدين هو ولفيف من مساعديه لما محمد عواد طلع قصاد منطقة الجزاء ب2 كيلو وصد كرة مهاجم التعدين بإيده ضد كل قوانين الطبيعة مش الكرة بس، وعادي جدا لا الحكم شاف ولا حد من اللفيف أخد باله ولسان حاله بيقول يا راجل هو أنا هشوف كل حاجة بنفسي؟ كبر مخك، دي كلها حاجات بسيطة. وبما ان الحكام المصريين متميزين جدا في التجويد على بعض، يجي اخونا وليد عبد الرازق حكم مباراه انبي والداخليه في فاصل كوميدي ويقرر انه يدي انذار للاعب من الداخليه على لعبه تستاهل الطرد. وطبعا مش دي التيتا في الموضوع، التيتا انه بعد ما طلع الكارت اكتشف انه مش عارف الانذار لمين، وبما ان الكارت لو طول بره جيبه ممكن يحمض، فبدا يستلقط له اي لعيب غلبان يديله الانذار ويا دار ما دخلك شر والعمليه تتوه في الزحمه. بس الحظ السيء اتقفش بعملته بعد ما حاول يظرف لاعب الداخليه بنيامين الانذار، لقى لبط وهيسيح له، راح محود على زميله سمبوري ولزق له الانذار وحلف عليه والله ما هو راجع. وابننا سمبوري مزبهل من اللي بيحصل، خصوصا ان اللي عمل الفاول محمود منصور اللي لونه يختلف كليا وجزئيا عن الافارقه اللي اخونا وليد مصمم يشيلهم الليله. ويجي عم الحكام كلهم كامل محمد كامل حكم مباراه انبي واسوان ليثبت كذب مقوله ان مصر فيها ازمه مهاجمين ويجيب الجون الاول لانبي من تمركز رائع كمهاجم وهباب كحكم. انت ايه اللي جابك ووقفك هنا يا عم الحاج بن العيال؟ ايه اللي حشرك في الحته دي؟ احمد ربنا ان لعيب اسوان وقعك، بس انا لو منهم ما كنتش هستنى الماتش يخلص، هي كده في حموتها من سكات في الصلانسيه ومن غير شوشره تتعلق على باب اي معبد هناك، لان الفلاتات اللي زيك لازم السياح من كل العالم يجوا يتفرجوا عليه. ونيجي للزغلول الكبير، المباراة ماشية والملعب هادي ومفيش أي مشكلة، لو دي تيجي لازم أعمل فيها الواد الكبير الواثق اللي بيجيب التايهة، فجأة وبدون سابق إنذار صفارة من إبراهيم نور الدين بلانت للأهلي على المقصة. الحقيقة مخرج المباراة عادها من كل الزوايا والكاميرات المتخلفة اللي بيذيع بيها، يقلبها يمين يقلبها شمال مش لاقي حاجة، قال لك انتوا هتوجعوا دماغي، قام عايد فاول قبلها لوليد سليمان في نص الملعب. الصراحه انا برضو ركزت عشان اجيب المشكله طالعه منين، واجتهدت قلت يمكن المدافع اللي قرب من عبد الله السعيد ده حاول يبوسه من بقه مثلا، لو كده طبعا تبقى بلانت لان ده عيب وحرام. احنا بننزل عرش السماء زلزال يعني يا بيه. في الحالات اللي زي دي كابتن مدحت يعمل ايه في استوديو تحليلي المفروض انه محترم؟ ايوان يجيب لاعب المقصه محمود وحيد بعد الماتش على التليفون عشان يحلف على المصحف ان الكره جت في ايده ولا لا، ونسي يجيب احمد حجازي برضه يحلف هو كمان الكره جت في ايده ولا لا. طبعا هو تخطى اختصاصاته لان الحلفان على كره في الماتش المفروض يكون مع احد شيوخ الازهر في فقره التحليل التحكيمي، وقريبا في استوديوهاتنا التحليليه الفقره الدينيه برعايه مولانا الشيخ مدحت شلبي، وقريبا برضه في ملاعبنا كل حكم هينزل المباريات بصفارته وكروته ومصحف عشان لو شاكك في لعبه ولا حاجه. بس المشكله هنعمل ايه مع اللعيبه المحترفين ايمانويل وفيكتور وستانلي وبنيامين الخ بيتهيألي دول ليهم صرفه برضه. وحياة الاخوه. ولمزيد من التجويد والتنطيط مفيش مانع عم الدولي يعمل له منظرين 3 في نفس ذات اللحظه من اللي بيجيبوا شلل وجلطه كومبو، وهتعدي طالما البلد بلدنا والدفاتر دفاترنا ومحدش بيحاسب حد. على الماشي كده هو الاخ اللي لابس اسود في الصوره ده واقف في حضن اللعيبه وتقريبا جوه ال6 ياردة في تنفيذ ضربه الجزاء ليه؟ خير عايز يشوط هو كمان ولا نفسه يصدها؟ اصل نظري ضعيف. الكرة المصرية لو بتتكلم كان زمانها بتسب للكل وبتجري وراهم في الشارع وفين يوجعك، واللي طالع عليها مش كفاية بهدلة فيا لغاية كده ولا لسه في كمان؟ بيني وبينك يعني طالما اللي هيعملوه معاكي ده مش هيبقى in public ومفيش فيه feelings so what؟